مرحبا بكم مجددا على قناة شيوتيبة الأندلس. اليوم كندرج ولي المرة الثانية منذ سنوات كنت وضعت هذا الفيديو، وكنت أنا الأولى اللي كنت وضعت هذه الفكرة، وما كتبش عليها أنها مبتكرة، ولكن هي فعلا فكرتي، لأنني أنا الأولى اللي وضعت بحال هذا الشكل ديال البسيطلات اللي كنصوبوهم العجينة ديال المسمن. اليوم كندرجها للمرة الثانية منذ سنوات لأنها كتجي فعلا رائعة. لم ناحية الشكل ديالها كتجيها فعلا بحال البسطيلة، وكأننا مصوبينها بورقة ديال البسطيلة ولكن مصوبينها بورقة المسمن، وكتجي في المذاق ديالها هائلة لأننا غنصوبوها بالكفتة وغادي نديرو فيها الجبن اللي كيعطيها واحد التعليكة هائلة. كنتمنى نكون شهيتكم تبقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. لهاد الوصفه غادي نحتاجو بالنسبه للعجين 500 غرام ديال دقيق الحلويات او الدقيق الابيض، ملعقه ديال الخل الابيض، 30 غرام ديال الزبده غادي نذوبوها لاحقا، كيس ديال خميره الحلويات بوزن 8 غرام، نصف ملعقه صغيره ديال الملحه على حسب الذوق. هنا عندي ملعقه كبيره ونص ديال زيت المائده، ثم خصنا الزيت الكافي باش غادي نورقوا العجين. بالنسبه للماء كيخصنا الماء بالكميه الكافيه باش نجمعوا العجين ديالنا. دابا غادي ندوزو باش نحضروا العجين مع بعض. كنضيفوا خميره الحلويات، كنضيفوا الخل، الزيت، كنضيفوا الزبده اللي ذوبنا، ثم كنبداو نخلطو بحال هكذا. دابا غادي نبدا نضيف الماء بالتدريج، غادي نستمر كنزيد الماء حتى نوصل للعجينه تكون لينه. من بعد ما عركنا العجين ديالنا حصلنا على عجينه نتوما كيفاش كتجي. دابا اش غادي نديرو؟ غادي ندهنو يدينا بشويه ديال الزيت، وغادي نكونوا هنايا كويرات على حساب الحجم ديال البسطيلات اللي بغيتيو ديرو، كبار ولا صغار. انا غادي نبقى مستمره كنكون الكويرات ديالي. نتلاقى بكم بعد ذلك. من بعد ما شكلت الكويرات ديال العجين، حصلت هنايا بالنسبه للمقادير اللي عطيتكم على 10 ديال الكويرات، كندهنوهم بالزيت وكنخليوهم كيرتاحوا باش كيعطيونا فاش كنجيو نورقوهم يجيو مزيانين. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا الحشوه مع بعض. بالنسبه للمقادير ديال الحشوه غادي نحتاجو، هنا عندي 2 بصلات قطعتهم هكا، 2 بصلات يكونوا كبار. هنا عندي 2 ديال الخيزويات حتى هما كبار، شلطتهم بحال هكا اولا بشرتهم بحال هكا. هنا 2 ديال القرعات حتى هما درت لهم بشرتهم بهذه الطريقه. هنا عندي 250 غرام ديال الكفته، مازال ما درتش فيها العطريه. هنا عندنا دوائر او قطع ديال الزيتون مخلل، ديروا اللوينات اللي بغيتيو. انا كيعجبني هذا درتو، ديروا الخضر ولا ديروا اللوينات اللي بغيتيو. هنا عندنا 3 معالق كبار ديال المعدنوس قطعينه هكذا. ثم هنا عندنا الحبق، يمكن لكم تستغناو عليه لما كيعجبكمش، كيعطي واحد المذاق هائل لهذا الحشوه وكيعطي مذاق لذيذ بزاف للكفته. عندي هنايا 250 غرام ديال لا موتزاريل، غادي نبشر منها واحد شويه وغادي نشوفوا واش غنستعملها كلها ولا لا. يمكن لكم تستغناو عليها، كما يمكن لكم تبدلوها وديروا الفرماج روج اولا الفرماج الاحمر، حتى هو كيقضي الغايه. كما يمكن لكم تستغنيو عليه نهائيا ما ديروش. بالنسبه للعطريه عندي هنايا ملعقه كبيره ديال الفلفله الحمراء، هنا عندي الكمون، الفلفل الاسود، هنا القرفه مع الكفته كتجي روعه، كتنسمها بشكل هائل. ثم هنا عندي الهريسه، يمكن لكم تستغناو عليها على ما كتعجبكمش، والملح حتى تبقى على حسب الذوق. وغادي نحتاجو بطبيعه الحال للزيت اللي غادي نديرو في المقله باش غادي نشحروا البصله. بالنسبه للكفته غادي نديروها تتشحر مع شويه ديال الزيت في مقله بوحدها، على ترى ملي كنشحروها راكم كتعرفوا انكم تطلق الماء، دونك غادي نشحروها بوحدها ما نشحروهاش مع الخضر ونزولوا من هذيك الماء. عاد يمكننا نزيدوها على الخضر ملي تكون كنشحروها. في المقله اللي غادي نشحروا فيها البصله ديالنا كنضيفوا هنايا واحد 2 معالق ديال الزيت، كنخلطوها مزيان. الا بغيتيو تغطيوها راها كتسرع في الطياب ديالها باش كنربحوا الوقت. غادي نبقى انا كنشحر البصله ديالي
ونتلاقى بكم بعد ذلك. شتيو البصله ديالي كنقطع عليها باش كطيب لي دغيا. دابا غادي نضيف الجزر، ثم غادي نضيف غرام. غادي نشحر الخضر ديالي تنحس بها انها ولات طيبه. نتلاقى بكم بعد ذلك. هانتوما شوفوا معايا الكفته طيبه، خلصنا من داك الماء اللي كيكون فيها. كنضيفوا التوابل وكنذوقوا الملحه، اذا كانت ناقصه كنزيدوها. كنضيفوا الزيتون باش كيتشحر كلشي مزيان. من بعد ما العناصر ديالنا تجانست وخدات التوابل، كنضيفوا لها المعدنوس والحبق. الحبق كنخليوه حتى التالي عاد كنقطعوه باش ما كيكحلناش وباش كيبقى محافظ على النكهه ديالو. دابا غادي نخلط هادشي كله مزيان وغادي نخلي الحشوه ديالي تتبرد، عاد نقدروا نستعملوها لاحقا. غادي ندوزو دابا باش نشكلوا العجين ديالنا. كنديروا هنا شويه الزيت، نديروا الزيت الكافيه باش نطلقوا العجين بسهوله. نحاولوا اننا نطلقوها تكون رقيقه. غندير هنايا شويه ديال الزيت، حنا بزويته باش كيجيونا داك الوريقات من بعد مفصولين. ثم غادي نطويو بحال اللي كنديروا الرغايف والهلاوي. دونك انا غادي نستمر بالنسبه للكويرات الاخرين كلهم بنفس الطريقه ونتلاقى بكم من بعد ما العجين ديالنا كله صبح جاهز. كنديروا له هكذا، كنقلبوا هاد الوجيه اللي زويون كنقلبوه لهنا. بطبيعه الحال ما نتردوش نديروا الزيت لان بلا زيت ما نقدروش نطلقوها. فوالا غنطلقوها على الطريقه هذه ونحاولوا ان هذا الوسط نخليوه شويه غليظ. نرقوا هي الجنيبات وكنجيبوا زلافه بحال هكذا. خذوا زلافه اللي عندكم اللي بغيتيو بالحجم اللي بغيتيو، كنديروا فيها شويه ديال الزيت بحال هكذا، ندهنوها مزيان. نديروا هنايا شويه ديال الحشوه، ديروا القدر اللي بغيتيو. ثم فوق هذا الشيء كنوضع شويه ديال الموتزاريل. هاد الموتزاريل ملي كنكونوا كنقطعوا ولا كناكلوا تتناولوا هاد البسيطلات ديالنا كتخرج بحال هذيك اللي كدير في لا بيتزا، كتجي جديده كتخرج خويطات، كيجي منظر هائل والذوق بطبيعه الحال كتعطي ذوق مزيون. كنعاود ثاني نغطيو هاد الموتزاريل بشويه ديال الحشوه، كنقطو هاد الجنيبات هكذا، كنجيبوهم للوسط بحال هاد الطريقه هادي، نجمعوهم هكا في الوسط دونك كيتجمعوا بسهوله. فوالا كنقبطوا هاد. يمكن لكم ديروا هاد العمليه هنا، نديرها معكم. كنديروه هنايا في الزليفه على ترياش باش كنعطيوها داك الشكل الدائري مزيان، متيبقاش شي خارج شي داخل. فوالا كنضغطوا عليها هكذا بهاد الطريقه هذه شي شويه هكا، كنسحبوها. هانتوما شتيوها كي كتجي زهره. يمكن لكم توضعوها هنايا عاوتاني تزيدوا وتبركوا عليها غير شويه. غنستمر بنفس الطريقه تنكمل العجين ديالي كله ونتلاقى بكم بعد ذلك. من بعد ما صوبت البسيطلات ديالي وصبحوا جاهزين كندوزو كنديروا لهم هنايا البيض باش كنعطيوهم لمعان. كنديروا لهم رقائق اللوز. كلكم ديروا حاجه اخرى اللي تتفضلوا. انا غادي نستمر بنفس الطريقه بالنسبه للاخرين وغادي نوضعهم في الفرن. راه هو داك تيسخن على درجه 180 حتى كياخذوا داك اللون
الوردي اللي معروف ديال البسطيله، ونتلاقى بكم بعد ذلك. هادو هما البسيطلات ديالنا صبحوا جاهزين، تيجيو عندهم واحد اللون وردي جميل غزلان، كيجي واحد القرمشه فيهم ما نقولكمش. تقداو في الفرن قرابه 45 دقيقه. واحد الملاحظه بالنسبه لا شتيوهم انا نفخوا لكم في قلب الفرن، ديروا هاد البروشيط بحال هكا، تقبوهم واحد 3 ديال التقيبات وصافي، اولا يمكن لكم تقبوهم واحد 3 ديال التقيبات قبل ما تدخلوهم الفرن. دابا غادي نديرهم في صحن التقديم ونتلاقى بكم بعد ذلك. وصلنا للشكل النهائي لوصفتنا اليوم اللي كانت عباره على بسيطلات حضرناهم بالكفته وبالخضر لا موتزاريل، كيجيو مرقين وهشاش فنين غزلان، غادي يعجبوكم بزاف اللي حضرتيهم ان شاء الله في رمضان. يمكن لكم توضعوهم في المجمد وتجبدوهم قبل ما تناولوهم، تسخنوهم في الفران كيبقاو غزلان غزلان. كنشجعكم انكم تحضروا هذه الوصفه لانها فعلا رائعه. قطع لكم الداخل باش تشوفوا، شوفوا هي السكين كي كتدير فيها، شوفوا التقرميشه اللي فيها رائعه. راه داك العدد اللي عطيتكم تيدير 10 ديال لاطاي ديالهم، تجي غزاله. هانتوما شوفوا كي دايره. كنتمنى على لا فيديو ديال اليوم كانت مفيده، انكم غادي تحضروا هاد البسيطلات في المنازل ديالكم. على امل اللقاء بكم في موعد لاحق باذن الله. اقول لكم دمتم في امان الله.